عين صاد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتذكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس
القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز سبحان الله سبحان الله سبحان سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه بسم الله الرحمن الرحيم
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له ولم يكن له كفوا الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد كفوا أحد أحد الله أكبر قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفثات في العقد ومن شر
الحسد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله.